أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماذا كانت أسوة النبي صلى الله عليه وسلم في الحروب؟ كنت أذكر في هذا الخصوص أحداث معركة خيبر. بعد معركة خيبر حاك اليهود مؤامرة لقتل النبي صلى الله عليه وسلم، وحاولوا إطعامه لحم الشاة المسمومة، وتفصيله كالتالي: عندما فتحت خيبر وعقدت اتفاقية مع أهل خيبر، وبناء عليها استفادوا مرة أخرى من رحمة النبي صلى الله عليه وسلم وعطفه بعد هزيمتهم الشديدة، حيث لم يسامحهم النبي صلى الله عليه وسلم فحسب، بل سمح لهم أيضا بالبقاء في خيبر. وعندما اطمأن الناس قدمت زينب بنت الحارث زوجة سلام بن مشكم قائد جيوش يهود خيبر، قدمت للنبي صلى الله عليه وسلم لحم شاة مشوية وقالت: لقد أحضرت هدية لك. وفي بعض المصادر ورد أيضا أن هذه المرأة لم تكن وحدها متورطة في هذه المؤامرة، بل كان هناك بعض اليهود الآخرين، فأخذت منها هذه الهدية بأمر النبي صلى الله عليه وسلم، ووضعت بين يديه صلى الله عليه وسلم. وكان هناك بعض أصحابه وفيهم بشر بن البراء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدنوا. وتناول رسول الله صلى الله عليه وسلم منه الذراع وأكل قطعة صغيرة، وأكل القوم منها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارفعوا أيديكم فإن هذه الذراع تخبرني أنها مسمومة. فقال بشر بن براء الذي كان موجودا هناك والذي أكرمك: لقد وجدت ذلك في أكلتي، أي لقمتي التي أكلت، فما منعني أن ألفظها إلا أن أنغص عليك طعامك، فلما لفظت ما في فيك لم أرغب بنفسي عن نفسك، ورجوت أن لا تكون ازدردتها. فلم يقم بشر من مكانه حتى عاد لونه كالطيلسان، أي أسود، وما طله وجعه سنة لا يتحول إلا ما حول، ثم مات. وقال البعض أن بشر بن البراء توفي قبل أن يقوم من مقامه، أي هناك روايتان. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم اليهودية فقال: أسممت هذه الشاة؟ قالت: من أخبرك؟ قال: هذا العظم لساقها وهو في يده. قالت: نعم، أنا سممتها. قال: فما حملك على هذا؟ قالت: ما فعلته بقومي ليس خافيا عليك، فظننت أنه إذا كنت ملكا نجونا منك، وإذا كنت نبيا فستخبر بذلك. فعفى صلى الله عليه وسلم عنها ولم يعاقبها. وفي رواية قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا؟ قالت: قتلت أبي وعمي وزوجي وأخي. وفي رواية: لما مات بشر بن البراء أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمقتل هذه اليهودية فقتلت.
هذه أيضا رواية. وفي رواية صحيح مسلم أنها لم تقتل. ورد عن أنس رضي الله عنه أن امرأة يهودية أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة فأكل منها، فجيء بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألها عن ذلك، فقالت: أردت لأقتلك. قال: ما كان الله ليسلطك على ذاك. قال: أو قال علي. قالوا: ألا نقتلها؟ قال: لا. قال: فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتب العلامة النووي في شرحه: وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قتلها. وفي رواية ابن عباس أنه صلى الله عليه وسلم دفعها إلى أولياء بشر بن البراء فقتلوها. أجمع أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتلها. قال القاضي عياض: وجه الجمع بين هذه الروايات والأقاويل أنه لم يقتلها أولا حين اطلع على سمها، وقيل له: اقتلها، فقال: لا. فلما مات بشر بن البراء من ذلك سلمها لأوليائه فقتلوها قصاصا، ولكن الاحتمال الغالب هو أنها عفي عنها، كما هو ثابت بوضوح من حديث مسلم. وكان هذا رأي المصلح الموعود رضي الله عنه. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: سألت امرأة يهودية الصحابة عن أي جزء من لحم الحيوان يحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر، فأخبروها أنه يفضل لحم الذراع، فقامت بذبح شاة وصنعت اللحم على الحجارة ثم وضعت السم في اللحم، خاصة في الذراعين اللذين أخبرت أن النبي صلى الله عليه وسلم يفضلهما. وبعد غروب الشمس عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم عائدا إلى خيمته بعد صلاة المغرب، رأى امرأة جالسة بالقرب من خيمته فسألها: ما حاجتك هنا؟ فقالت: يا أبا القاسم، لقد أحضرت لك هدية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأحد الصحابة: خذ ما تقدمه. بعد ذلك عندما جلس صلى الله عليه وسلم لتناول الطعام وضع ذلك اللحم المشوي أيضا على المائدة، أخذ النبي صلى الله عليه وسلم لقمة منه، كما أخذ أحد الصحابة بشير بن البراء بن المعرور لقمة أيضا. يبدو أن اسم الصحابي هنا ينبغي أن يكون بشر بدلا من بشير. وفي هذه الأثناء مد باقي الصحابة أيديهم ليأكلوا من اللحم، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تأكلوا، فإن هذه اليد أخبرتني أن اللحم مسموم. وهذا لا يعني أنه تلقى إلهاما بهذا الشأن، بل هذا تعبير مجازي عند العرب، يعني أنني بتذوق هذا اللحم علمت أن فيه سما. وعليه في القرآن الكريم عند سرد قصة من زمن سيدنا موسى عليه السلام ورد عن جدار أنه يريد أن ينقض، وليس المقصود من سوى أنه ظهرت فيه علامات الانهيار. وكذلك الحال هنا، فليس المقصود أن الذراع تحدثت، بل المقصود أنه بتذوق اللحم عرف الحقيقة. والعبارة التالية توضح هذا المعنى. قال بشر: أقسم بالله الذي أكرمك، لقد رأيت أن في هذه اللقمة سما، كنت أرغب في أن ألفظها، لكنني خشيت أن لا يعجبك ذلك ويفسد طعامك. وعندما أكلت تلك اللقمة ابتلعت أنا أيضا اقتداء بك، رغم أن قلبي كان يخبرني بأنها مسمومة، وكنت أتمنى ألا تبتلعها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذكر حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أنه ابتلعها، لكن في روايات أخرى أنه لم يبتلعها بل لفظها. على أي حال، يقول: بعد فترة وجيزة
ساءت حالة بشر. وفي بعض الروايات أنه توفي هناك في خيبر. وفي روايات أخرى أنه ظل مريضا لفترة ثم توفي عندما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإلقاء بعض اللحم أمام كلب فمات الكلب، ثم استدعى رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك المرأة وقال لها: لقد وضعت سما في هذه الشاة. فسألته: من أخبرك بذلك؟ وكان في يده ذلك الوقت كتف الشاة، فقال: هذه اليد أخبرتني. فأدركت المرأة أن سرها قد انكشف واعترفت بأنها وضعت السم. فسألها النبي صلى الله عليه وسلم: ما الذي دفعك إلى هذا الفعل المشين؟ فأجابت: حاربت قومي وقتل أقاربي في تلك المعركة، فخطر ببالي أن أسممك، فإن كان هذا افتراء من البشر، أي إذا كان دعوى النبي صلى الله عليه وسلم عملا بشريا، تخلصنا منك، وإن كنت نبيا حقا أنقذك الله تعالى. وبعد سماع هذه الكلمات عفى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يعاقبها بالعقوبة التي كانت بالتأكيد القتل. هذا هو رأي حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. ويقال أن النبي صلى الله عليه وسلم توفي بالتسميم. هل هذا صحيح؟ فقد ورد في صحيح البخاري قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرضه الذي مات فيه: يا عائشة، ما أزال أجد ألم الطعام الذي أكلت بخيبر، فهذا أوان وجدت انقطاع أبهري من ذلك السم. قال بعض المفسرين والمحدثين المسلمين مستنبطين من هذا الحديث إن وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كانت بسبب اللحم المسموم الذي تناوله في خيبر، ولهذا السبب قيل إنه مات شهيدا. ويقال إنه صلى الله عليه وسلم كان الشهيد الأعظم، مع أنه لا حاجة إلى هذا التكلف بشأن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يحتل مكانة ومرتبة بحيث يكون شهيدا وصديقا أيضا. بل إذا تأملنا فإن مثل هذا القول يعني إعطاء الأعداء فرصة للسخرية. فاليهود دسوا له السم واضعين في الحسبان أنه لو كان نبيا صادقا من الله لنجا من تأثير هذا السم، فعلموا نتيجة نجاة النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبي صادق من الله فعلا، وكانت نجاته صلى الله عليه وسلم معجزة في نظرهم. لكن بعض البسطاء يقبلون أن وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كانت بسبب ذلك السم. الواقع أن وفاة النبي صلى الله عليه وسلم لم تكن بسبب ذلك السم قط، بل كان قوله المذكور من قبل مجرد إظهار الألم. وكل شخص يعلم أن بعض الآلام الجسدية أو الجروح أو الأمراض تظهر للعيان أحيانا في موسم معين أو لسبب معين. وإذا خضنا في مزيد من التفاصيل وجدنا أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع اللحم المسموم في فمه ولكن لم يبتلعه، وبسبب دخول اللحم إلى الفم أصيب حلقه، وكان أحيانا يشعر بألم فيه في أثناء تناول الطعام، وقد عبر النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الألم في مرضه الأخير. وقد ورد ذكر زواج النبي صلى الله عليه وسلم أيضا من السيدة صفية رضي الله عنها، وبيان ذلك أنه عندما فتح حصن النزار في خيبر أسر العديد من الأسرى. من بين هؤلاء الأسرى كانت السيدة صفية وبنت عمها ونساء أخريات. وفي بعض الكتب ورد اسم حصن قموس بدلا من حصن النزار. روي عن السيدة صفية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أسرها في حصن النزار قبل الوصول إلى قلاع كتيبة. وبحسب رأي كنانة كان حصن النزار أكثر تحصينا، لذلك نقل الأعداء نساءهم وأطفالهم إلى حصن النزار. وقد وردت تفاصيل وقوع السيدة صفية رضي الله عنها في نصيب النبي صلى الله عليه وسلم وزواجها منه كما يلي:
عندما جمع السبي في خيبر جاء دحية فقال: يا نبي الله، أعطني جارية من السبي. قال: اذهب فخذ جارية. قال: فأخذ صفية بنت حيي. فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أعطيت دحية صفية بنت حيي سيدة قريظة والنضير، والله ما تصلح إلا لك. فقال صلى الله عليه وسلم: ادعوه بها. فجاء بها، فلما نظر إليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: خذ جارية من السبي غيرها. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم اعتقها وتزوجها. وفي رواية مسند أحمد بن حنبل قال النبي صلى الله عليه وسلم للسيدة صفية: إني أعتقتك إن شئت أن تتزوجيني، وإن شئت أن تعودي إلى قبيلتك. فاختارت الحرية والزواج من النبي صلى الله عليه وسلم. وحسب رواية أخرى دعاها النبي صلى الله عليه وسلم إلى اعتناق الإسلام فقبلت الإسلام. وفي رواية عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم لدحية أن يأخذ جارية أخرى، أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم بنت عم السيدة صفية رضي الله عنها، أو أخت كنانة بن ربيع. وحسب بعض الروايات أعطى النبي صلى الله عليه وسلم دحية 7 غلمان أو إماء، وأرسل السيدة صفية إلى السيدة أم سلمة رضي الله عنهما. بعد التفرغ من جميع أمور خيبر غادر النبي صلى الله عليه وسلم خيبر، وأراد أن يعسكر على بعد حوالي 6 أميال لإتمام الزواج من السيدة صفية رضي الله عنها، ولكنه واصل السفر بناء على رغبة السيدة صفية رضي الله عنها، حتى عسكر في مكان يسمى صهباء على بعد حوالي 12 ميلا من خيبر. وجهزت السيدة أم سليم العروس. سأل النبي صلى الله عليه وسلم السيدة صفية رضي الله عنها لماذا منعته من النزول في المكان الأول، ومن جوابها يتبين كيف طهرت أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم الفاضلة قلبها بشكل كامل. فهي كانت ابنة زعيم يهودي وزوجة زعيم يهودي آخر. قتل والدها بأيدي المسلمين بعد غزوة الخندق، وقتل قبل بضعة أيام زوجها الذي تزوجته قبل 2 شهر فقط، وقتل عمها أيضا، كما قتل أقرباؤها الآخرون. تقول السيدة صفية: كان في قلبي كراهية شديدة تجاه النبي صلى الله عليه وسلم، لكن عندما قابلته صلى الله عليه وسلم لأول مرة استقبلني بكثير من المحبة والشفقة، وظل يعتذر لي مرارا قائلا: يا صفية، لقد جلب والدك كل العرب ضدنا وفعل كذا وكذا، وأخيرا اضطررنا للمجيء إلى خيبر للدفاع عن أنفسنا ضد مؤامراته. تقول السيدة صفية: كرر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام مرارا بمحبة كبيرة حتى انبسط قلبي تماما تجاهه. وعندما غادرت المجلس الأول لم يكن أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندما بدأت رحلة العودة من خيبر كان حسن معاملة النبي صلى الله عليه وسلم لها في غاية الكمال. فعندما كان الركب على وشك المغادرة للسفر، وضع النبي صلى الله عليه وسلم رداءه مطوية على الناقة لتجلس السيدة صفية رضي الله عنها عليها، ثم وضع ركبته على الأرض لتضع قدمها عليها وتركب الجمل. كلما نعست السيدة صفية في الطريق وكاد رأسها يصدم بالهودج، كان صلى الله عليه وسلم يسند رأسها بيده المباركة ويقول: حتى لا تصابي بأذى. وما دامت السيدة صفية رضي الله عنها كانت قد أصبحت الآن من أمهات المؤمنين، فقد أركبها النبي صلى الله عليه وسلم خلفه على الجمل عند العودة من خيبر، وألقى عليها رداء للحجاب ليتضح أنها ليست أمة بل زوجته صلى الله عليه وسلم. على أي حال، ردت السيدة صفية على منعها النبي صلى الله عليه وسلم من النزول بعد مسافة 6 أميال. وجاء في تفصيل ذلك أنه كان تأثير أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم الفاضلة أنه لم يعد أحد في العالم أحب إليها أكثر من النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك ردت قائلة:
كنت تريد أن تخيم بالقرب من خيبر، وكنت أخشى عليك من قومي أن يحاولوا إيذاءك، لذلك رغبت في نزولك بعيدا عن خيبر قليلا. كان الصحابة أيضا على دراية بمؤامرات اليهود ونواياهم الخطيرة، ولم يمضي إلى ذلك الحين سوى أيام قليلة على مؤامرة امرأة من خيبر اسمها زينب لقتل النبي صلى الله عليه وسلم بدس السم في الطعام، لذلك ما كان أصحابه صلى الله عليه وسلم المخلصون ليغفلوا عنه في أي لحظة. وبهذا السياق يذكر ما قام به أبو أيوب رضي الله عنه، الذي أدى واجب الحراسة طول الليل، وبذلك ضرب مثلا لحبه عشقي البريء لوحظ في أثناء وقائع زواج النبي صلى الله عليه وسلم. وبيان ذلك عندما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من خيمته في الصباح، رأى أبا أيوب متوشحا سيفه، قال: ما لك يا أبا أيوب؟ قال: يا رسول الله، خفت عليك من هذه المرأة، وكانت امرأة قد قتلت أباها وزوجها وقومها، وكانت حديثة عهد بكفر، فخفتها عليك. قال صلى الله عليه وسلم: اللهم احفظ أبا أيوب كما بات يحفظني. كان اسمه خالد بن زيد، وهو الصحابي الذي شرفه النبي صلى الله عليه وسلم باستضافته لمدة عدة أشهر عند هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. توفي في سنة 50 الهجري في إحدى الغزوات، وقبره في إسطنبول. في اليوم التالي أقام النبي صلى الله عليه وسلم دعوة الوليمة. كانت هذه الوليمة بسيطة ومهيبة في الوقت نفسه. كان الطعام الحيس يتكون من التمر والحنطة الممزوجة بالسمن، وكان معدا للجميع. وبعد الإقامة ل3 أيام انطلق الركب من هناك، وكان عتق السيدة صفية رضي الله عنها هو صداقها. في هذا السياق ذكرت رؤيا السيدة صفية رضي الله عنها، أيضا يتبين صدقها من وقائع الزواج. فقد ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى قرب عين صفية علامة لطمة خضرت عينها، فسألها: ما هذه العلامة؟ قالت: قبل مجيئك إلى خيبر بأيام أو بعده، وبحسب بعض الروايات في أيام المحاصرة، رأيت في المنام أن قمرا جاء من يثرب ووقع في حجري، فعرضت رؤياي على زوجي كنانة، فلطم وجهي لطمة وقال: إنك تتمنين الزواج من ملك يثرب، أي محمد صلى الله عليه وسلم. وفقا لبعض الروايات كان هذا الحلم قديما جدا، ولقد لطمها والدها حيي، ولكن يذكر في معظم الكتب أن زوجها هو الذي ضربها، وهذا هو الأكثر احتمالا وصحة. كان اسم السيدة صفية رضي الله عنها زينب، وأخذها النبي صلى الله عليه وسلم قبل توزيع الغنائم وأعتقها. وحسب العرف السائد آنذاك، كان المال الذي يخصص للقائد الأعلى قبل تقسيم الغنائم يسمى الصفية أو الصفا، ولذلك أصبح اسمها معروفا بصفية رضي الله عنها. توفيت السيدة صفية رضي الله عنها في السنة 50 هجري في زمن معاوية رضي الله عنه، ودفنت في جنة البقيع. لقد طعن المستشرقون كما هو معتاد لديهم في زواج السيدة صفية رضي الله عنها، واعترضوا عليه بما يظهر جهلهم وتعصبهم. على سبيل المثال، كتبوا في الطبعة 9 من موسوعة بريتانيكا تحت عنوان المحمدية كما يلي: كان آخر إنجاز لهذه الحملة الناجحة زواج محمد صلى الله عليه وسلم من ابنة الملك. لم تشعر صفية بأي كراهية تجاه الرجل الذي كان سببا في مقتل والدها حيي وزوجها كنانة، بل على العكس قبلت الوضع بكل شموخ. في المقابل، كان سلوك زينب اليهودية أكثر إعجابا وجديرا بالثناء عليه من التي حاولت قتل قاتل قومها بالسم، ونتيجة لهذه الجريمة فقدت حياتها، حيث فشلت محاولتها، إلا أنه يقال إن محمدا صلى الله عليه وسلم ظل يشعر بأثر السم حتى في مرضه الأخير. يعني أن المستشرقين ينتقدون السيدة صفية رضي الله عنها
ويقولون إنه كان من المفترض أن تظهر غيرتها بعد مقتل والدها وزوجها، وكان يجب أن تنتقم منهم، ولكنها فضلت مصالحها الشخصية وتزوجت من محمد صلى الله عليه وسلم. وفي المقابل يذكرون سلوك المرأة اليهودية الأخرى التي قدمت السم للنبي صلى الله عليه وسلم، مشيدين بأنها على الأقل أظهرت غيرتها وحاولت قتل النبي صلى الله عليه وسلم. لا حدود لبغض كتاب كهؤلاء وعنادهم للإسلام ولمؤسسه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا يكادون يفكرون فيما قد يستنتجه أي شخص يمتلك ذرة من العقل السليم من كتاباتهم، فإن سم التعصب ينضح تلقائيا من كتاباتهم، فهم لا ينصفون أبدا، لا يتحلون بالعدالة. لقد حصلت بين اليهود في خيبر وبين النبي صلى الله عليه وسلم معركة حاسمة منوا فيها بهزيمة نكراء، ثم كيف كان يجب أن يتم التعامل معهم بعد تلك الهزيمة يا ترى؟ فلو تم إعدامهم جميعا لكان ذلك جائزا، سواء وفقا لقوانين الحرب في ذلك الوقت أو في الوقت الحالي في الدول المتحضرة أيضا، كما كان ذلك مشروعا وفقا كتابهم المقدس وبحسب القواعد والأعراف السائدة في ذلك الوقت. ولكن لا يذكر أحد هؤلاء الكتاب عن سلوك العفو والصلح والرحمة والرفق الذي أظهره النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن انتصر على هؤلاء الظالمين، ولا يذكرون أن النبي صلى الله عليه وسلم قد عفى عنهم ووافق على طلبهم الصلح على أن يرحلوا ويغادروا تلك البلاد، بل وفوق كل ذلك لما طلب اليهود البقاء في الأرض ليستمروا في العمل في الزراعة مع دفع نصف المحصول. وافق النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك أيضا، ووقع معهم معاهدة الصلح والسلام، ولكن لم يجف حبر المعاهدة بعد حتى قاموا بالتآمر من خلال امرأة لوضع السم في الطعام لقتل النبي صلى الله عليه وسلم. وقد اعترفت المرأة بهذه الجريمة كما مر. في عالمنا المتحضر اليوم يقدم أولئك الذين يطلق عليهم المتعلمون أو المثقفون امرأة غادرة كبطلة قومية، بينما ينتقدون المرأة التي أدركت الحق والحقيقة وشاهدت بنفسها الأخلاق الفاضلة للنبي صلى الله عليه وسلم، واختارت بقصد وإرادة حرة أن تبقى معه رغم أنه صلى الله عليه وسلم أعطاها حرية الاختيار وقال لها أنت حرة. يبدو أنهم في هذه الحالة ينسون تماما مبادئ الحرية الشخصية والعدل والإنصاف التي يدعون الدفاع عنها. كذلك يعترض بعض المعترضين الآخرين بطريقة قبيحة ويقولون عندما سمع النبي صلى الله عليه وسلم بجمال السيدة صفية طلبها من دحية الكلب وتزوجها بنفسه وما إلى ذلك. في الحقيقة هذه الاعتراضات نابعة من انحطاطهم الفكري ومن عدم فهمهم للسيرة الحقيقية وحياة النبي صلى الله عليه وسلم. إن قلوب هؤلاء الناس مليئة بالتعصب، لو نظروا بالعدل وبنقاء القلب لما فكروا بهذه الطريقة. فلينظروا إلى حياة النبي صلى الله عليه وسلم التي عاشها قبل البعثة، والتي يشير إليها القرآن الكريم بأسلوب رائع: فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. لقد عاش النبي صلى الله عليه وسلم شبابه الكامل في مجتمع كانت مجالس الخمر وحفلات اللهو فيه أمرا شائعا بل ومصدر فخر. لقد قضى صلى الله عليه وسلم كل شبابه متزوجا من امرأة أرملة شريفة ومحترمة، وعاش معها وحدها حتى بلغ 50 من عمره تقريبا. لقد عرضت عليه نساء جميلات من قبل سادة قريش أنفسهم، كما تثبت ذلك الروايات التاريخية.
لكنه رفض كل تلك العروض. إن حياة النبي صلى الله عليه وسلم في شبابه والأعوام التي عاشها قبل البعثة دليل واضح على أنه صلى الله عليه وسلم لم يكن له أي اهتمام بملذات الزواج أو الشهوات وما إلى ذلك. أما الزيجات التي عقدها لاحقا فكانت لها حكمة عظيمة، وهي إيجاد روابط المحبة والمودة بين القبائل المتنازعة، وخلق جو من الثقة والسلام. على سبيل المثال زواجه من جويرية بنت الحارث سيدة بني المصطلق، وأم حبيب بنت أبي سفيان من قريش. وكذلك عندما فتحت خيبر فبدلا من أن تصبح زوجة زعيم القبيلة وابنته أمة أو جارية تعطى لشخص عادي وتهان، قام النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان ملك العالم الروحي ورئيس دولة المدينة بتحرير السيدة صفية أولا وأكرمها، ثم عرض عليها أن تعود إلى أهلها مما رفع من مكانتها أكثر، وقال لها اذهبي إذا أردت إلى أهلك، ثم تزوجها ومنحها مكانة عظيمة حتى أصبحت أما للمؤمنين. وبذلك لم ترتفع مكانتها فحسب، بل ارتفع أيضا شأن قبيلتها وعائلتها، وسادت أجواء السلام والمحبة في المجتمع. ويليام مونتغمري وات المستشرق الاسكتلندي الذي قدم تعليقات قاسية ضد الإسلام والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم في كتبه، ومن بينها كتابه الشهير محمد في المدينة، محمد مدينة. وبالرغم من تعصبه اضطر هذا الكاتب للاعتراف بأن زواج النبي صلى الله عليه وسلم من صفية وريحانة ابنتي اليهود ربما كان له دوافع سياسية، فهو لم يقل إنه صلى الله عليه وسلم أعجب بجمالهما، بل قال يحتمل أن يكون لذلك الزواج دوافع سياسية. ويرى الكاتب أن الهدف الأساسي من زيجات النبي صلى الله عليه وسلم كان سياسيا على الأرجح. على أي حال لقد اعترف على الأقل بأنه لم يكن هناك أي دافع غير أخلاقي لهذه الزيجات. قال حضرة الخليفة الأول رضي الله عنه خلال رده على اعتراضات المستشرق الشهير ويليام ميور حول زواج النبي صلى الله عليه وسلم من السيدة صفية: لقد اعترض السيد ميور، لكنه لم يكن يعرف أن العرف السائد في الجزيرة العربية كان يتمثل في الزواج من ابنة أو زوجة زعيم البلاد المفتوحة، وذلك لإقامة السلام والأمن في البلاد ولخلق روابط محبة مع الشخصيات المؤثرة فيها. وكان هذا الإجراء يطمئن جميع الرعايا وأفراد العائلة المالكة، حيث كانوا يشعرون بأنه لم يعد هناك أي خطر. ولهذا بعد فتح خيبر فضل جميع اليهود البقاء فيها. لقد وقع مؤرخو السيرة وكتابها المسلمون فيما يتعلق بزواج السيدة صفية في إهمال، وارتكبوا خطأ بعدم التحقق الدقيق من الروايات التي لا أساس لها. على سبيل المثال توجد رواية في معظم كتب التاريخ والسيرة تقول إن النبي صلى الله عليه وسلم سلم السيدة صفية أولا إلى دحية الكلب، ولكن عندما سمع عن جمالها استدعاها واختارها لنفسه. وهناك رواية في صحيح البخاري بهذا المعنى عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدمنا خيبر فلما فتح الله عليه الحصن ذكر له جمال صفية ابنة حيي بن أخطب، وقد قتل زوجها وكانت عروسا، أي لم تمضي على زواجها إلا فترة بسيطة، فاصطفاها النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه. هذه هي الرواية التي يستخدمها بعض أصحاب العقول المريضة للاعتراض على النبي صلى الله عليه وسلم. ويذكر المؤرخ الشهير العلامة شبل النعماني هذه الرواية ويكتب: ذكر في بعض كتب الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى السيدة صفية أولا إلى دحية الكلب، ثم عندما سمع بجمالها طلبها منه وأعطاه 7 جوار كتعويض. قدم المعارضون هذه الرواية بأسلوب سيء جدا، وطالما نجد هذا القدر من التفاصيل في الرواية الأصلية فمن الواضح كم سيبالغ فيها المعارضون ويستغلونها للطعن. الحقيقة أن هذه الرواية عن زواج السيدة صفية منقولة عن سيدنا أنس،
لكن هناك روايات متعددة عن سيدنا أنس رضي الله عنه نفسه وهي متباينة. فهناك رواية أخرى عن سيدنا أنس ورد فيها أنه عندما صارت السيدة صفية من نصيب دحية حضر الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا له إنها كريمة شريفة من سادات خيبر ولا تصلح إلا لك، إذ كانت رواية البخاري هذه التي ورد فيها أنه ذكر له جمال صفية، فمن المحتمل أن الراوي بعد الصحابي قد أضاف هذه الكلمات من عنده، بحيث يمكن أن الصحابي ذكر الجزء الأول من الرواية وأضاف إليه الرواة من بعده من عندهم، لأنه من المستحيل أن يذكر أي صحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم أمرا يشير ولو إلى أدنى نقد لمقامه المبارك. ومن الممكن أيضا أن الناس ذكروا من عند أنفسهم إلى جانب جمال السيدة صفية خصالها النبيلة الأخرى ومكانتها العائلية أيضا، ونقل الراوي ما حفظه من ذلك بإيجاز. لكن هناك نقطة مهمة وأساسية لم ينتبه إليها مؤرخو السيرة، وهي أن المقام العظيم الذي يحتله النبي صلى الله عليه وسلم يجعل هذه المزايا والكمالات في وجود شخص ما أمرا سطحيا وثانويا بالنسبة له. فحين اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم قرارات الزواج لم تكن وراءها دوافع سياسية ما تذكر عادة، بل كان السبب الأساسي هو الأمر الإلهي، فلم تكن تصدر منه صلى الله عليه وسلم حركة وسكون دون المشيئة الإلهية، كما قال الله عز وجل بنفسه: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. فالذي كان ينجز جميع أعماله لله تعالى، وكان رب العرش يوجهه كل حين وآن متى يمكن أن يتخذ هذا القرار العظيم من تلقاء نفسه. فمن المؤكد أن هذه الزيجات كلها كانت بأمر من الله تعالى، وكانت نتائجها مباركة للغاية وذات مصالح كبيرة. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في كتابه مرآة كمالات الإسلام: لا شك أن الصحابة كانوا يعتقدون أنه لم يخلو فعل النبي صلى الله عليه وسلم من أفعاله أو قول من أقواله من هدي الوحي، سواء أكان ذلك الوحي مجملا أو مفصلا أو خفيا أو جليا أو بينا أو مشتبها، لدرجة أن جميع معاملات النبي صلى الله عليه وسلم ومكالماته مع أزواجه في الخلوة والسر وجميع الأمور العائلية المتعلقة بالأكل والشرب واللباس وضرورات العيش اليومية قد ضمت كلها إلى الأحاديث بفكرة أن كل تلك الأعمال والكلام كان من نور روح القدس. فقد وردت في سنن أبي داود وغيره من كتب الحديث رواية، ورواها الإمام أحمد أيضا ببعض الوسائط عن عبد الله بن عمرو قال: كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد حفظه، فنهتني قريش فقالوا: إنك تكتب كل شيء تسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا. فأمسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اكتب، فوالذي نفسي بيده ما خرج مني إلا حق، أي كل قول أو فعل يصدر مني فهو من الله تعالى كله. وإذا قيل بأنه قد ورد في كتب الحديث نفسها ذكر خطأ النبي صلى الله عليه وسلم في الاجتهاد أيضا في بعض الأمور، فإذا كان منشأ كل قول من أقواله صلى الله عليه وسلم وفعل له هو الوحي، فلماذا صدر الخطأ وإن لم يتركه الله سبحانه وتعالى قائما عليه؟ فجوابه إن ذلك الخطأ الاجتهادي أيضا لم يكن بعيدا عن نور الوحي، ولم يبتعد النبي صلى الله عليه وسلم عن سيطرة الله عليه ولا لحظة واحدة. فإن مثل ذلك الخطأ الاجتهادي كمثل سهوه صلى الله عليه وسلم في الصلاة بضع مرات، وذلك لتنشأ بسببه المسائل الدينية، فلهذا السبب صدر منه صلى الله عليه وسلم الخطأ الاجتهادي
في بعض الأحيان ليكون سببا لإكمال الدين، وتنشأ بسببه بعض المسائل الدقيقة. ومعلوم أن ذلك السهو البشري أيضا لم يكن مثل سهو عامة الناس، بل كان متصبغا بصبغة الوحي، لأن ذلك كان تصرفا خاصا من الله تعالى مسيطرا على النبي، وكان يميله إلى ما فيه حكم كثيرة من الله تعالى. فلا نرى ذلك الخطأ الاجتهادي أيضا بعيدا عن الوحي، لأن ذلك لم يكن أمرا عاديا، بل كان الله تعالى حينها يسيطر على نبيه، وكان يظهر النور بصورة السهو أو الاجتهاد الخاطئ للمصلحة العامة. فكان الوحي يتدفق كما يسد ماء نهر جار لحكمة ما ثم يطلق بعد حين. فلا يسع عاقلا أن يقول في هذا المقام بأن ماء النهر قد جف أو أزيل منه. والحال نفسه فيما يتعلق بالخطأ الاجتهادي الذي يصدر من الأنبياء أن روح القدس لا يفارقهم قط، ولكن الله تعالى في بعض الأحيان يسيطر على فهم الأنبياء وإدراكهم لحكمة ما، فيصدر منهم قول أو فعل خاطئ سهوا لتظهر حكمة منشودة، وحينئذ يجري نهر الوحي بكل قوة ويزال الخطأ وكأنه لم يكن له وجود أصلا. لقد ذهب المسيح إلى شجرة التين مسرعا ليأكل من ثمارها، وكان روح القدس معه، ولكنه لم يخبره أن الشجرة لا تحمل ثمارا في ذلك الوقت. ولكن الحق أن الجميع يعرفون جيدا أن الشاذ والنادر في حكم المعدوم. فما دام تجلي الألوهية يتراءى بوضوح تام فيما يقارب 1,000,000 قول وفعل لسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونرى أرواح القدس ساطعة في كل قوله وفعله وجملة حركاته وسكناته، فما الضير إذا وجدت في عمل أو عملين رائحة البشرية؟ بل كان ضروريا أن يحدث ذلك حينا من الأحيان لتحقق البشرية حتى لا يتورط الناس في الشرك. إذا وجدنا في أي حديث أو كتب التاريخ والسيرة رواية عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فيجب النظر إليها وفحصها في ضوء الآية القرآنية التي ذكرتها، أي أن كل فعل وقول للنبي صلى الله عليه وسلم كان لله رب العالمين، وفي ضوء كتابات المسيح الموعود عليه السلام، بدلا من توجيه الاتهامات وقبول كل ما يقوله المستشرقون والاعتقاد بأننا عاجزون عن الرد. فهذا هو العمل الحقيقي لحماية قدسية النبي صلى الله عليه وسلم، وليس مجرد إطلاق الشعارات. بعد يومين سيبدأ رمضان إن شاء الله، نسأل الله تعالى أن يوفق كل واحد منا للاستفادة الكاملة منه ويتقبل صيامه ودعواته، فادعوا الله تعالى من أجل ذلك وابذلوا الجهود. أيضا سأصلي جنازة الغائب أيضا على تشودري محمد أنور رياض ابن المرحوم تشودري محمد إسلام من ربوة، فقد توفي في الآونة الأخيرة، إن لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم موصيا، وابنه ناصر محمود طاهر هو الداعية المسؤول في كينيا، ولم يتمكن من حضور جنازة والده لوجوده خارج البلاد. وجميع أبناء المرحوم الآخرين أيضا يوفقون لخدمة الجماعة بشكل أو آخر. يقول السيد ناصر محمود إن الأحمدية دخلت عائلة المرحوم من خلال جده حضرة تشودري غلام محمد جت رضي الله عنه، الذي ذهب إلى قاديان وبايع على يد المسيح الموعود عليه السلام، وكان من أوائل الأحمديين في قريته في عام 1996. حظي المرحوم بشرف البقاء أسيرا في سبيل الله لمدة شهر تقريبا في إحدى القضايا. خلال هذه الفترة أساءت الشرطة معاملته كثيرا، لكنه تحمل كل ذلك من أجل رضا الله تعالى، وقضى هذه العقوبة بشجاعة كبيرة. كان يحترم نظام الجماعة والخلافة كثيرا، وكان يداوم على الصلوات ويدفع التبرعات بانتظام، فقد دفع تبرعات الوصية كلها في حياته، فكان كلما حصل على دخل دفع التبرعات منه أولا، رحمه الله وغفر له وألهم أولاده الصبر والهمة، ووفق ابنه الذي هو في الخارج للصبر والهمة. الحمد لله نحمده
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر